سلام البنات، واش راكم؟ واش راهي صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تعيدوا بصحة ولهنا ليكم ولاهليكم ان شاء الله. في هذا الفيديو حبيت نشارك معكم كيفاش عديت le premier jour تاع العيد. اول حاجة البنات، صباح كي نوض j'ai appliqué هاد le masque mélange entre l'argile مع ال charbon. صدقوني البنات، هاد الماسك روعه روعه روعه، ان شاء الله برك تلقاوه وشريوه. انا شريته من وينرز ولكن تقدروا تلقاوه en ligne. البنات، هنايا تاخذوا ملعقة مع 3 ملاعق، من زوج يعني ملاعق حتى 3 تاع الماء، تحطوه حتى يولي عندكم هذيك la texture اللي راكم تشوفوا فيها، يولي شوية liquide، يعني تقدروا تحطوه في وجهكم. هنا تابليكيوه البنات على le visage تاعكم، bien sûr تكونوا غسلتوه، وتخليوه مدة 20 دقيقة ولا حتى ينشف لكم وجهكم كامل وتعاودوا تنحيوه. الحاجة اللي مليحة البنات في هاد le masque انه كي تنحيوه، تنحيوه كيما قشرة هكا، ما يوليش en poudre، فدير يولي غبرة هكا ويطيح من وجهكم. توليو تنحيو فيه، c'est comme un masque هكا يعني على وجهكم. وصدقوني البنات، راكم تشوفوا la texture تاعو كيفاش، كي ديروه البنات يعطيكم واحد l'éclat في وجهكم، يعني ما شاء الله. ولا ما عندكم تقدروا تستعملوا اي ماسك يعني في الدار، même ال masque تاع l'argile اللي كنا نشريوهم عند هادو اللي يبيعوا تاع كما نقولوا عند هاد العطار اللي يبيع حوايج طبيعية تاني، هذاك le masque يعني ما شاء الله تقدروا تابليكيوه هو هو تاني. وبالنسبة للبنات لتفتيح البشرة باش تعطيكم هذيك اللمعة في وجهكم، هذا الماسك يا البنات صراحة يهبل. انا هذا ال masque de temps en temps نديرو، surtout كي يكون par exemple ما رقدتش مليح ولا نكون عيانه ولا نابليكي هذا الماسك. انا البنات واش تحتاجوا؟ تحتاجوا الى ملعقة كبيرة من بذور، ماشي بذور الشيا، بذور الكتان. دوك نحط لكم la photo تاعها. voilà البنات، هاي بذور الكتان تشروها مرحيه ولا تقدروا ترحيوها في الدار. وتاخذوا ايضا ملعقة كبيرة من الياغورت الطبيعي، يعني الزبادي يكون plain، يكون طبيعي، وايضا ملعقة كبيرة من العسل. هادو البنات تخلطوهم مع بعض كامل وتعطيوه على الاقل دقيقة هكاك باش هذيك بذور الكتان تطلق هذاك le gel تاعها لداخل ويولي عندكم un masque، يعني يكونوا كامل المكونات يكونوا homogènes، يعني يكونوا كامل يمتزجوا مع بعضهم. وتابليكيوه bien sûr على وجهكم بعد ما درتو التقشير تاع l'argile، وتخليوه البنات مده 20 دقيقة. وكي تجيو تغسلوه تقدروا ديروا des mouvements هكا، حركات دائريه على وجهكم باش تكسفوليو la peau ديالكم، يعني باش نحيو بقايا الخلايا الميتة. و bien sûr البنات كي تغسلوه، غسلوا بالماء tiède ومن بعد بالماء ماء بارد باش تعاودوا تشدوا وجهكم. وفي الاخر bien sûr ما تنساوش الترطيب البنات، الترطيب toujours après un masque ديروا الترطيب لوجهكم. هذه هي. و bien sûr البنات، كي نقولوا العيد نقولوا نلبسوا حاجة تقليدية، يعني حاجة traditionnelle باش نبدلو يعني سائر الايام، وما نهار العيد نلبسوا حاجة traditionnelle. لبست هاد le caftan، كانت يعني وحده صاحبتي نوجه لها التحية، هي يعني اللي جابته لي من المغرب. و bien sûr même الولاد هاد المرة تاني لبست لهم. en général يعني في العيد انا toujours نلبس لهم des débardeurs، des caftans الولاد باش نبدلو شوية. والحمد لله يعني عدينا نهار تاع العيد، يعني عندنا ما شاء الله مع الولاد en famille ensemble، يعني ما شاء الله لعبنا ضحكنا. même درت لهم الحنة في الليل تاني هكا، la veille درت لهم الحنة وكانوا فرحانين بزاف. اهم حاجة انه الولاد يفرحوا، لانه الهدف من هذا الشيء كامل انه نفرحوا الولاد تاعنا وتاني نعرفوهم بالعيد تاعنا، بلي حنا تاني عندنا عيد ما شاء الله. هنا les gâteaux كنت تشوفوا البنات، خدمت يعني ما خدمتش بزاف، لكن خدمت des gâteaux secs à part البقلاوه هايلك، خدمت منقاش، خدمت التشارك هذا اللي avec les amandes effilées، وخدمت bien sûr biscuit تاع العيد راكم تشوفوا فيه. و bien sûr درنا شوية الصمصه، لازم شوية الصمصه مع شوية تاي. هذه هي مائدة العيد البنات اللي درناها le premier jour. يعني كيما les gâteaux كنت وجدتهم la veille، وجدتهم في الليل، غطيتهم bien sûr les boîtes، غلقتهم هكا باش الصباح يعني كي نوضنا قبل صلاة العيد كانت يعني la table déjà prête، c'est juste يعني وجدنا ال café et tout. وهذه هي البنات، هذا هو العيد وهادو هما اجواء العيد في كندا. في الغربة، ولازم الاجواء هادو toujours حنا اللي نخلقوهم، ماشي هما اللي يجيو عندنا. après البنات خرجنا الولاد يلعبوا شويه، يبدلوا. الحمد لله، يعني ال premier jour تاع العيد كان الحال ما شاء الله، يعني كانت الحال شميسه كم تشوفوا، الثلج راح. par contre le lendemain complètement différent، كانت الشتا، وهنا يعني en général يعني الشتا تطيح presque chaque jour. لما طاحش الصباح يعني تطيح في الليل، لكن الحمد لله هذه هي. وهنا البنات كيما شفتوا كنا في un centre de jeux اللي هو Récréo Fun. كان الجامع هو يعني المسجد هما اللي organisaو هاد الحاجه، يعني الجالية المسلمة كامل تلمت تما، يعني en famille، الولاد و les parents تاني، وهكا باش يحسوا بهذاك العيد، يحسوا juste هما يعني وحدهم، يعني ما كان حتى واحد، juste الجالية فقط، يعني الجالية المسلمة فقط اللي كانوا تما، يعني مسلمين مقيمين تما برك. وصراحة يعني des moments، عندنا des moments ملاح بزاف. وتاني الولاد اهم حاجة انه الولاد عجبتهم، وهذا هي يعني الاهم. انايا de retour à la maison كنت خدمت déjà la sauce تاع اللازان، وجدتها juste درت المونتاج. هذا ما كان تاع عشا خفيف ظريف تاع خطيوني وخلاص. mais مليحة parfois كي توجد كلش وكي تدخل من برا تلقى الحاجة واجده، يعني ما كان ما خير. Donc وجدتها، درت le montage، درت la sauce تاعي عادي بالبصل الطماطم، حطيت bœuf haché. بالنسبة les épices حطيت فلفل اكحل، كمون، bien sûr le persil mixيتو مع les oignons، وهذا ما كان البنات. ودرت le montage تاعي اللازان، طبعا طيبتها مع شوية ملح وطيبتها في الماء مع شوية ملح. درت le montage ومن الفوق كامل عاود حطيت لها الفرomage، عطيتهم ياكلوا، درت لهم الدوش وقلت لهم بقاو على خير، خلاص العيد وحنا تاني خلصنا ال batterie تاعنا. الحمد لله البنات، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر بحول الله. نقول لكم مرة اخرى صحة عيدكم، استودعكم الله والسلام عليكم.